الله يعطيكم العافيه اخوان، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد. يا اخوان اليوم ابو جهاد يضرب على المقلب. طبعا يا اخوان كنت بالدار انا قسما بالله، كنت هيك وكان مخالط معه طير، حطته ابو جهاد ضاربه طير، ضرب عب. طبعا هاي الطير طبعا على قولة ابو جهاد هو على الرفصه قصه، ما بعرف. هاي الطير كمان قاصه وملبس كردانه حبيبي. يعني انت لما تلبس طير كردانه يعني الطير مخ قوي، يعني الطير مخ قوي. هاي شايفين البقدونسي يا اخواني. وانا اليوم صدت النور الاسود هذا، بس والله شطبت الفيديو لانه كنت قاعد بصور ولقيته شو اسمه مصور معي، والتلفون ما بعرف كيف واقع، وبعطيني التلفون في حالة حرارة تامة، ابصر كيف كان من الشمس. المهم، وهذا الكشمير اللي لقيته على السطح، طبعا قبل يومين لقيناه على السطح. هذا اليوم الصبح، اليوم الظهر انا صدته طبعا. وهذا اخوي صاده هسه. هذا طبعا كنت بالدار، هسه طلعت عليه بقول لي صد الطير كذا كذا. هي هات خلينا نشوف، خلينا نشوف الحمام هسه. شوفي معانا، هي هي هذا بده قص. هذا الدباني طلع عليه، جاي حميتر طلع. يا اخوان انا مش قادر ابرك الحمام قسما بالله. في حمام كثير بدها عنا تبريد، بس المشكله مش قادر. في هذا الدباني هسه اللي حاط الدبانيات هذول، هذا الدباني هذا والدباني الاصفر، هذول الاثنين بدهم قص، يعني ما في مجال. شفتوا كيف يا اخوان؟ طبعا وهي قصيت الريحانه. في صحيح واحد سالني بده يعرف كيف شكل المنمر. هي المنمر وين راح؟ هاي المنمر، هذا منمر اصفر. هاي شايفين يا اخوان؟ هذا منمر اصفر. طبعا هذا الكشمير الصيد يا اخوان، كشيته عندي. وهذا الطير كمان يا اخوان البندوق، كشيته طبعا. وهذا النور الاسود كشيته والله يا اخوان صيد. وهذا كمان صيد يا اخوان كشيته. وهذا النور اللي بقلب طلع بقلب صيد كشيته. وهذا كمان النوري اسود صيد وكشيته. مين ضل اشي هون؟ ما ضلش. هاي الدبان اللي صدته يا اخوان على القناة، هاي شايفين يا اخوان؟ هي ما شاء الله عليه دبان حلو. هذا كمان صيد يا اخوان، قصيته حلو الطير. هذا الكشمير اللي له فيديو عندي، هي شايفينه. وهذا الريحان اللي حبيب قلبي، هذا الريحان اللي جاب 55,000 مشاهدة. طبعا يا اخوان بدنا همتكم على الصيد مع الكل. طلع الباقيات ولا بعدين. طبعا هاي الاخوان شايفين الحمام، الصلاة على النبي. هي بدك تطلعهن؟ طلعهن عادي. هذا قليل ادب. هاي تمبل كينج. طبعا يا اخوان باخر الفيديو بدي اصور لكم اكمل لقطة عن النور الاسود هذا كيف صدته. يمكن في عندي بلاقي اكمل لقطة على التلفون، رايح انزل لكم اياها ان شاء الله يا اخوان.
هيوت النوريات يا اخوان. هاي شايفين الطيارات، شايفين يا اخوان هاي النوريات طيارات كلها. صحيح الاصفر النوري كشيناه احنا لابس ابيض، وينه محل؟ قصيته؟ تعبان خلاص خليه. طبعا كشينا النوري اللابس اصفر ابيض. هاي شايفين كيف اخوان الحمام، والله مش شد ايدكم. طبعا نخليها فوق الدار هون. يا اخوان احكوا لي بصراحه مين احلى، النوري ولا البقدونسي ولا الكشميري؟ الدبان الابيض. الدبان الابيض خلصنا منه، سكرنا الملف تبعه. هي طبعا هاي الحمام يا اخوان شايفينها. هاي الجوارح يا اخوان، هاي الجوارح. طبعا احنا قصينا شوي من الجوارح. شايفين كيف يا اخوان طلعوا لهذا المنظر. طلع الام الاباي مع الفراخ، طلع الفرخ نوري مطلعين ونوري قراطه. انت كده كنت جايب البالونه؟ لا الاول هيك مش خلي فوق البالونه طيب. طلع الاب وابنه، طلع هون الاب وابنه، هون الاب هاي ابنه. سبحان الله. هذا غالي هذا غالي. هاي الاخوه. انت مطلع هذا البندوق؟ طلعته؟ الاحمر الكبير؟ لا لويش؟ غدار هذا. لويش عادي غدار ولا بالك. اللي بده رواقع بده بالنهار. تلاقينه؟ هاي هاي يا اخوان شايفين 3 طيور 4 طيور كشينا النوريات الثلاث الحمد لله. طبعا يا اخوان والله ما صورناه النوري، اخوي ما بيعرفش على السريع اخوي، بس مجرد ما حط الطير بضربه. انا والله النوري الاسود صورت منه بس ما عجبنيش التصوير صراحه، لانه الدنيا حامي كانت يا اخوان اليوم، نار نار نار. يعني حتى التلفون صار يعطيني الحراره اكثر. كيف يا اخوان طفيته اقسم بالله العظيم نار التلفون، ما كملت تصوير ومسكت الطير حبسته تحبيس. هذا النوري الاحمر يا اخوان، هذا الصيد الجديد. هذا النوري الاحمر والنوري الاسود والنوري الاسود كلنا هذول صيد. اوه شو هالديكورات هاي، عندك عيد اليوم. اجواء رمضان، راح رمضان. هلا بالشيخ. هلا ابو يوسف ملك عمان وابو جهاد ملك اربد. واقطع روح طالعه ابو اللول طميس كلها كبس الزر يا اخوان، واحمد الجوكر طميس، مؤمن طميس، احمد العتيبه طميس، مين بدك كمان؟ ابو صخر طميس، اكبر طميس الجوكر احمد الجوكر يا اخوان. لعيون الشباب واقطع، يلا يعطيكم العافيه.